فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نصفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل وويل يومئذ للمكذبين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون ويل يومئذ للمكذبين ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين انظروا إلى ما كنتم به تكذبون انظروا إلى من ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من الماء إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جبال صفر ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن